السلام عليكم، كي دايرين؟ الصحافه بخير؟ اش كتعملوا؟ الامور مزيانه؟ المهم فتحت الكاميرا نبدا نهضر، حيت لا بقيت جالس كنفكر شنو غندير في يوتيوب، علاش غنهضر وما نعرف شنو. ما عندنا فيديو ولا والو. هذاك الشيء الانسان يفتح كاميرا يبدا يهضر، وسمحوا لي بزاف على هذا المحتوى هذا، حيت فريمون ما محتوى ما تلعب. الصراحه هي هذه، فهمتيني؟ كاينه انا حياتي راه دايره بحال هكا. شوف باش نكون واقعي، والله حياتي دايره بحال هكا. تخيلوا انسان، فهمتيني، خدا الباك، خدا ليسونس، فهمتيني، في الاخير ما عندوش واحد الهدف. كاينه مثلا واحد خدا باك، خدا ليسونس، صافي الهدف ديالو يولي طبيب، يولي مهندس، يولي استاذ، يولي ضابط شرطه. انا حياتي سبحان الله دايره بحال هكا، واحد الهدف ما عرفتي شنو. انا ما فاهمش راسي بعض المرات. دابا تخيلوا معايا دابا يوتيوب، اقسم بالله حتى فتحت كاميرا والله ما عارف علاش شنو، والله حتى جالس كنفكر علاش انا اصلا داير يوتيوب. اليوم نحاول نبارطاجي معكم فيديو عشوائي مره ما تفهموا. غنهضر هنايا في هذا الفيديو هذا على بزاف د المواضيع، نهضر على بزاف د المواضيع بحال زعما انا راه مخطط نهضر على شي مواضيع، وانا والله تعالى كنهضر وصاحبي، فهمتي، فتح الكاميرا غنبدا نهضر. المهم قلت نهضر على الكريبتو. واحد الساعه تفكرت بان يوتيوب ما خصنيش نهضر انا على الكريبتو، ما بغيتش انا الناس يعرفوني باللي انا اصلا كندير التداول. وما نكذبش عليكم الخص، انا الصراحه في الاول كنت كنقول صافي ما محتاج لا خدمه، لا مع شركه، لا مع الدوله، لا مع حتى شي واحد. علاش؟ حيت انا اخيرا لقيت انا كنفهم في التداول. ولكن وقع العكس. في الاول الامور كتمشي ماشيه مزيانه، ما محتاج لا شركه، ما محتاج لا دوله. ولكن في الاخر حتى الكريبتو انقلب عليا، دونك لقيت راسي في الزيرو، حرفيا في الزيرو. يعني داك الشيء اللي كنت كندير شحال هادي كامل خرج لي في الخوا. دابا هذا العام هذا، خصوصا هذا العام هذا، كنحاول نكتشف راسي، كنحاول يعني ندير واحد الخطه اللي تكون واضحه. يعني الخطه واضحه في حياتي. بحال مثلا الناس كنشوف بان فلان صافي مشى يقرا على بيرمي حيت ولا بغا يشي فور. كنشوف فلانه دات الليسونس باش وجالسه كتوجد راسها للامتحان الكونكور ديال التوظيف مثلا ديال الاستاذه اولا ديال شي كونكور واحد اخر. كنشوف مثلا فلان صافي كيخدم مثلا خصو واحد الصالير ديال 5000 درهم في الشهر. انا انسان كما قلت لكم في الاول ما عارفش راسي فين ماشي، واش مسحور. كنحاول نفهم راسي. راه بعض المرات كنتصدم. تخيلوا كندفع كنقول صافي هاد الشهر هذا غنمشي نخدم في شي شركه، وفعلا كنمشي كندفع، كيسردوا لي ميساج باش نجي ندوز لونطروسيان ولا شي حاجه. ما كنمشيش. بحال مثلا اخر مره دفعت واحد السي في، قال لك بلا، قال لك يجي هو في واحد الاوتيل مثلا، قال لك يجي هو يجي يدوز لونطروسيان، وديك الساعه نشوفوا شنو كاين. ديك الساعه ندبروا ولا شي. انا ما مشيتش. كنقلب على خدمه، كنلقى خدمه كيقولوا لي اش دوز لونطروسيان، ما كنمشيش. واش السحر؟ بحال دابا تلقاني واحد الدري ولا صدمني. شنو قال لي يوسف انت شحال هادي كنتي كتخدم؟ وفعلا انا مصدم في راسي. كنت كنخدم، ما خليت الصباغه، ما خليت بني، ما خليت زل. المهم فين ما كان شي معلم شي حاجه كنمشي كنخدم معاه، فهمتي، كنديباني. وهادشي هذا كامل وانا كنقرا. تخيل معايا انسان من 5 ايام صافي كيخدم وكيقرا، كيخدم وكيقرا، كيخدم وكيقرا. وحيت فريمون الحاله الماديه ديالنا حنايا كانت ضعيفه لواحد الدرجه ما تصورش. فريمون نقدر نقول لكم ماشي عارف الفقر، تقريبا تحت الفقر. ومع هذا هادشي اللي كنت كندير. كنشوف الدراري انا صحابي كيسحبوا انا راه كنقرا، هو انا راه ما كنقرا ما والو، انا راه غير فيسوم غير بالصبر، فهمتيني، غير صبر عليه. شحال من واحد كيوصل للساكيه بالسيزيام كيسالي القرايه. علاش كيسالي القرايه؟ حيت الحاله الماديه ديالو ضعيفه. انا لا، مكمل قرايتي بزيرو. فريمون كنت كنمشي. تخيلوا معايا السبت والحد الناس كيمشيو كيراجعوا فيه، كيحفظوا، كيوجدوا امتحانات. انا السبت والحد خصوصا كنتمنى كنت كنتسنى السبت والحد فوقاش يجيو باش نمشي نخدم شي بريك ولا هيدا، ندبر فيها شي 100 درهم شي 200 درهم، فهمتيني، باش عاوتاني باش ندخل السيمانه نلقى راسي باش ناكل ونشرب باش نتحرك، فهمتيني. خصوصا المدرسه كانت بعيده عليا، راه كنت كنضرب تقريبا 20 كيلومتر. المشكل بعد ما ديت البكالوريا كنت عارف راسي غندير البكالوريا، وديك البكالوريا ما عاد بقى الحاله ديالي نفسها تقريبا. عاوتاني غنطلع الله فاكر، عاوتاني نفس الحاجه. كنقرا 3 ايام 4 ايام عاوتاني كنمشي نخدم. انا قلت لكم ما الصيفيه بعد ما نهضروا عليها كامل كنت كنخدم. فين جابتها؟ ما خلينا فيرمات، ما خلينا بني، ما خلينا. شو اي خدمه طاحت بالك توته، عينا مجنون في التوته. الفريز عاوتاني الوقت ديال الفريز ديك العام الموسمي عاوتاني هنا في المغرب كنمشي عاوتاني كينعاجني في الفريز، الطهره كيتفرع علي. البنيه عاوتاني عينا ما نهزو في اللاجور، عينا ما نهزو في الشكاير السيما. المشكله راه فهمتي صحيح قوي ديال بصح. دابا دينا الباك، دينا الليسوس،
داكشي فهمتي بحال حسيت بالعياء ولا ما نعرف كيفاش، ماشي بالعياء ولكن حسيت بالظلم. فهمتيني الظلم هو اللي حسيت به، خصوصا وليت خدمت في الشركه الاولى والشركه الثانيه. ما نكذبش عليكم فهمتيني، لقيت راسي بان كتلقى الشيف ضدي، رغم انني انا كنخدم كنعطيه اللي في جهدي كامل، كتلقاني انا هو اللي كنخدم بزاف، كلشي طالع عليا انا، وفي الاخر كتلقاه ضدي ما كحاملنيش. علاش ما حاملنيش؟ حيت انا عندي الليسونس يعني فهمت سطع. عاوتاني التوظيف هيدا ما نكذبش عليكم، انا ندخل مثلا في البوليس او في الدار الملكي، هاد الخدامي هادو صراحه ما كيعجبونيش. كاينه ناس كيعجبهم هاد الخدامي في حالات كيخدموا، انا مع عند الله سبحان الله ما فهمتش، والله ما فهمت الخوت فهمتيني. ما الحياه سبحان الله دايره بحال هكا، راه كنشوف شي وحدين راه لا باك لا ليسونس لا والو واحسن مني والله يسهل عليهم، ولكن انا كنشوف راسي عندي المؤهلات وما نعرف شنو، وسبحان الله ما فهمتش والله ما فاهم. المهم انا قلت لكم في هذا الفيديو هذا نهضر بزاف على ديال المواضيع لا ديك الشيء عا سمحوا لي فهمتي، كاين فيديو عشوائي فهمتي، دخل وخرج في الهضره وما نعرف شنو، ولكن هادشي اللي كنهضر اللي كنقول راه فري، راه 100%. هادشي اللي وقع لي انا في حياتي. بدينا المهم ملي سالات ليسونس انا قلت غنبدا في يوتيوب وكذا نبقى ننزل فيديوهات وما نعرف شنو، وفعلا بديت كنزل فيديوهات، الامور كانت ماشيه مزيانه فهمتي. الاخريه مره كنت كنضرب واحد 1000 درهم في الشهر مع غير من يوتيوب، هذه اخر حاجه. صدق عاوتاني انا قلت لكم من انتقلت من يوتيوب مشيت للتداول، صدق انا ما حنا بتداول ما حنا بيوتيوب. هذيك الفتره اللي مشيت فيها للتداول ما بقيتش كنزل فيديوهات انا في يوتيوب. علاش؟ كنقول صافي يوتيوب ما محتاجوش، صافي التداول ما نعرف شنو. وفعلا في ديك الساعه بصح كانت الامور ماشيه مزيانه فهمتي. واحد باقي عقل واحد مره في واحد الشهر كانت عندي 100 دولار رجعتها 1000 دولار، يعني تخيل معايا انسان مدخل 1000 دولار هذا يفكر يمشي ينزل فيديو في يوتيوب بقى يدخل هو 1000 درهم في الشهر يعني. المهم في ديك الفتره من ديك الفتره تما ما شفت الضغط ما انا بتداول ما انا بيوتيوب، هذا هو المشكل. العصر أذن عليا دابا. المهم الله اكبر. المهم بما ان العصر أذن بغيت نقول لكم صليو صوموا ديروا الخير وما تنساوش اهم حاجه. راه في مثلا دابا انا شحال 27 عام وانا عايش، نقدر نقول لكم راه ما لا وظيفه مع دوله لا خدمه مع شركه لا مع والو، يعني كنخدم شهر شهرين عاوتاني كنحبس 6 شهور 7 شهور يوتيوب واحد المره. ولكن ما نساش يوتيوب عاوتاني راه فيه الصرف فهمتي. شحال من مره واحد الشهر انا باقي عاقل، راه غير داك الشهر من يوتيوب راه تقريبا بقيت 4 شهور وما خسرتش ديك. عاوتاني ما كنساوش فهمتيني. خليكم من كان فقيرا فليأكل بالمعروف، يعني كل بشويه. مثلا انت عندك واحد 10000 درهم ماشي تشد خسرها في ديك الشهر تبقى اونطا، لا تسد الاحتياطات ديالك. مثلا الشهر هذا خسر 1500 درهم ولا 2000 درهم، الشهر اللي موراه 2000 درهم، الشهر اللي موراه بعدا حاول انك تجيب بدا اكبر ممكن حتى تدبر واحد 10000 درهم وحده اخرى. هادشي اللي كنت كندير انا في ديك الوقيته. ولكن عاوتاني ما ننساش دبرتي 10000 درهم مثلا 15 درهم في الشهر هذا، زيد خدم زيد تقاتل زيد حاول تجمع ديك الفلوس اللي عندك. راه صافي الا جلستيها واحد 6 شهور ولا 7 شهور مشات. بحال مثلا دابا انا راه اكثر من عام اكثر 3 سنين صافي رمضان ورمضان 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 شي 4 رمضانات ما خدمت مع شي واحد راه كنهضروا على المده ديال 4 سنين. ولكن عاوتاني ما ننساش في العام واحد كان يوتيوب مديبانيني، عام واحد عاوتاني كنت تداول عاوتاني تا هو كان صوفيني الصراحه. قال لك التجاره الالكترونيه وما نعرف شنو حتى هي عاوتاني ما تيسرتليش فيها بقيت خساره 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 خساره. دابا تقريبا قربت من الزيرو فهمتي باش نكون واقعي. انا داكشي دابا كنحاول نرتب حياتي، خاصني حاجه وحده عرفت شنو هي بيرمي. انا ما عرفتش علاش ما دوزتوش شحال هادي ملي عندي الفلوس وما نعرف شنو والله الكوز فهمتي. اي واحد كيشوف هاد الفيديو واخا الفيديوهات تاع يوتيوب عشان ما يجيبش يتفاهم، انا عارف هادشي كيقولوا الدراري لا دوزو ما كنقولش من بيرميش من طيار ولكن ما تلومونيش فهمتي. كنقول زعما صافي تجمع الفلوس اشري طوموبيل عاد ديك الساعات بيرمي ماشي مهم فهمتيني. صدق ما حنا بفلوس ما حنا بيرمي هي باش اسمو، ولكن ماشي مشكل فهمتيني. 27 عام باقي قلت غنمشي ندوز بيرمي من بعد غنقلب نخدم في مكان سواء في الشركه سواء مع الدوله. ما نكذبش عليكم الدوله راه ما عمري دفعت لشي كونكور فهمتي. دفعت اخر مره دفعت للجمارك، ولكن حتى دابا راه كنقول صافي شمن جمارك شمن ولكن ما نعرف نقدر هكاك ما نعرف. انا قلت لكم راه عقلي ما وضحش الامور ما وضحاش قدام عيني. ولكن المهم نحاول ان شاء الله. قلت بيرمي نخدم شي شركه باش مكان 3000 درهم 4000 درهم. المهم
5000. المهم ديك الساعه نخدموا بعدا عاد فكروا نزيدوا في الثمن في الاول عاد نبداو بعدا باش ما كان عاوتاني كتقرا حتى هذا مشكل عاوتاني. راه كنبغي نخدم، كتفكر عاد تخلص ب 3000 درهم ولا 3500 درهم، كنبرد كنقول انا نخدم نبقى نوض في 4 الصباح نجي مع الجوج. المهم واحد الناحيه هي مزيانه وواحد الناحيه قبيحه. مزيانه انك خدام، وقبيحه الصالير عاد ضعيف. هذا هو المشكل عاوتاني هنا في المغرب. كتلقى الخدمه موجوده، ماشي ما كايناش الخدمه، كاينه الخدمه، ولكن كتفكر 3500 درهم ولا ما عرفتش شحال 3000 درهم كيطلع لك الدم. 27 عام خصني نكون مزوج دابا انا الصراحه. 27 عام خصني تكون ضباط. دابا انا بلا مراه لا صديقه لا حبيبه لا سولو مره. 27 عام خصني نكون بولادي دابا. 27 عام خصني نكون دابا على الاقل بعدا خاطب شي حاجه. انا والو دابا، لا صاحبتي لا صديقتي لا زوجتي قرة عيني لا المهم ان شاء الله هذا هو التخطيط الموالي. خصنا نديروا هادشي هذا ان شاء الله باذن الله. المهم طولت في هذا الفيديو هذا. المهم صلوا في راسكم، شي صلي على الصلاه. تبعتكم هنا نبقى نهضر وما نسالوش هذا الفيديو. المهم لايك متابعه وصلوا في راسكم.